جبنا لكم عند الراقية، عندنا منزل او خطاف، وهم طبر، وهم عندنا كرك. كل هاي الشغلات فقط في قطعة واحدة. داخل هاي الجنطة بها شيء فقط جماعة مغامرين وهم من طلعات يحبون هاي السوالف اللي بالداخل. هاي الصندوق، اول شيء هاي الصندوق بها كرك، كرك قابل للطي وهم متعدد الاستخدامات. وهسه راح نشوفه، ما شاء الله على جمال مالته، وتقدر تغير وضع مالته حسب التجديف على مود يسهل لك تجديف والشغلات اليومية. بها منشار وبها قاطع للقايشات، وهم بها ثلاث قياس ألنكي، وعندها هاي العدة تقدر تستفيد منها مثل التبر، عنده حدية زينة لقطع الأغصان وهم للأشجار. هاي الكرك، وبعد عندنا قطعات مالته أو عودات مالته كما تشوفون، تقدر تشكلها ويصير طول مالته أحسن. وهم من عنده مكسار للزجاج كلش قوية. هاي السكينة بها فاتح للعلب الغازية، وهم منشار، وهم سكينة للشغلات اليومية. نروح لأفضل شيء اللي بالداخل هاي الجنطة، بها اثنين عدة أو اثنين رأس مفيدة كلش لطلعاتك. أول شيء عندنا رأس تبر مفيدة للقطع الأغصان، وهم من عندنا رأس آخر من وراء تفيدك للثقوب واستعمالات الأخرى، وهم بها ثلاث قياس مختلفة للألنكي. وعندنا هاي العدة يسمى منزل أو خطاف، تقدر تسوي به ثقب أو تسحب به شيء، بس ما يفيد للتسلق الجبال لأنه مو حيل قوي، بس تفيدك للسحب وهم لشغلات الثقب والشغلات الأخرى. عنده من قدام أسنان خشنة، وهم عنده حدية من وسط يفيدك للقطع حبل أو شغلات الأخرى. بهي الشكل تخليها. وهم عندها جداحة حجرية بها صفار للحالات الطوارئ، مفيدة كلش لاستخدامات اليومي. جبنا لكم عند الراقية، عندنا منزل أو خطاف، وهم طبر، وهم عندنا كرك. كل هاي الشغلات فقط في قطعة واحدة وبسعر 65,000.